يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة، قم حي أبهى فالأفاضل زار.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألو، بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. واصل الصوت خفيفة. بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن الكريم يرتله الشيخ عبد الخالق أبو عواض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، أصحاب الفضيلة، أصحاب السعادة، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
تحية طيبة مباركة ملؤها الحب والترحاب، ندية كماء الغمام، بهية كأبها، ورافة كما هي خضرتها وجمالها. صاحب السمو الملكي، يملأ قلوبنا البشر بمقدمكم الميمون وتشريفكم حفلنا البهيج في يوم جديد من أيام العطاء الدفاق، ولحظة مباركة من لحظات الخير والدعوة إلى الله في بلد التوحيد والعقيدة ونبل السجايا، في يوم تختم فيه أبهى منشطاً من مناشطها المتميزة التي باركتها أيادي البذل والخير من لدن سموكم الكريم، ومشاركة فاعلة من المخلصين من أبناء هذه المنطقة المباركة. وها نحن نقطف باقة من الزهور الجميلة ونجني ثمرة من ثمار العمل الخيري استمر 15 يوماً سبقتها أشهر من السهر والإعداد والبذل لتخرج لنا خيمة أبها السياحية الدعوية في عامها الرابع، وهي تزداد تألقاً وحسناً. صاحب السمو الملكي، أيها الحفل الكريم لفرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد المشرف على هذه الخيمة، كلمة بهذه المناسبة يلقيها مدير الفرع فضيلة الشيخ محمد بن سعيد القحطاني. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، صاحب السمو الملكي أمير منطقة عسير الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز، أصحاب الفضيلة والسعادة، أيها الجمع الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإنه لمن دواعي السرور والغبطة أن نجتمع في هذا المساء البهيج لنشهد خاتمة منشط من مناشط صيف أبها يجمعنا، وهو الخيمة السياحية الدعوية برعاية وحضور كريمين من الأمير الصالح الذي كان له الدور الأكبر في نجاح برامج هذه الخيمة وسائر المخيمات والملتقيات الدعوية في صيف عسير، بتأييده ودعمه ومتابعته وحضوره. وليس بغريب على سموه الكريم وأجداده وأبوه وأعمامه كابر عن كابر قد جعلوا نصب أعينهم رعاية الناس في دينهم ودنياهم، لما يعلمون من أثر الدين في أمن الناس على أموالهم وأعراضهم ودمائهم، وأثر ذلك على السياسة في الداخل والخارج، حتى كانت المملكة العربية السعودية شامة بين الأمم بما ينعم به أهلها من الأمن والاستقرار ورغد العيش بسبب هذا الدين. وشواهد اهتمام ولاة أمرنا حفظهم الله من لدن خادم الحرمين الشريفين لا تخفى إلا على حاسد أو جاحد. صاحب السمو، أيها الحفل الكريم، يطيب لي باسم وزارة الشؤون الإسلامية ممثلة في فرعها في منطقة عسير أن أتقدم بعد شكر الله عز وجل على توفيقه وامتنانه بالشكر الخالص لسموكم الكريم على ما قدمتموه من أجل إنجاح برامج الخيمة الدعوية ومناشطها الرياضية والترفيهية والمهارية. الشكر موصول لأصحاب السعادة رؤساء الإدارات الحكومية من مدنيين وعسكريين. الشكر لرئيس مجلس إدارة المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات، ولمدير المكتب وجميع العاملين والعاملات، ولأولئك الدعاة
والعلماء من الرجال والنساء الذين بذلوا طيلة أيام هذه الخيمة من علمهم ومهاراتهم لرواد الخيمة، حتى أصبحت الخيمة ولله الحمد والمنة منذ 4 أعوام مقصد الآلاف من الأفراد رجالاً ونساء ومن الأسر من داخل المنطقة ومن خارجها. الشكر موصول لأولئك الرعاة والداعمين مادياً وإعلامياً وخدمياً الذين بذلوا من وقتهم ومالهم، بذلوا بسخاء، مما جعل الخيمة تظهر بالمظهر الذي ظهرت به سائر أيامها حتى هذه الليلة. صاحب السمو أيها الحفل الكريم، إن هذه الخيمة وما يماثلها مما سبقها وما سيكون بعدها في عموم منطقة العسير لها أهداف سامية وغايات نبيلة تنطلق من غايات الإسلام الكبرى ومقاصده العظمى، وهي حفظ الدين وحفظ النفس وحفظ النسل وحفظ المال وحفظ العقل، وهي ما تنظم الأنظمة وتبذل الجهود وتعمل الدراسات والأموال من جميع عقلاء الأمم من أجل حفظها، ولا تأتي بالنتائج كما تأتي من مثل هذه اللقاءات الدينية التي تذكر الناس بربهم أولا، ثم تذكرهم بمسؤولياتهم تجاه أنفسهم وتجاه من ولاهم الله أمرهم وتجاه مجتمعهم، حيث تربي في الناس وترسخ حرمة العدوان على شيء من ذلك وما يترتب على انتهاك ذلك من غضب الله وسخطه العاجل والآجل. ولأن هذه الأمور الخمسة إذا سلمت من عدوان المعتدين وأمن الناس عليها استطاعوا أن يعبدوا الله على بصيرة وأن يعمروا الأرض وأن يصلحوها وأن ينشروا دين الله عز وجل. لقد تأملنا مخرجات هذه الخيمة وما ماثلها فوجدناها لا تخلو من تعليم جاهل أو تذكير ناس أو تنبيه غافل أو الأخذ بيد تائه حائر في صحراء الشهوات والشبهات ضل الطريق إلى المسجد وهجر القرآن ووجد من يأخذ بيده ليقيمه على الطريق المستقيم فصلح وأصلح بعد فساد وإفساد، أو خامل بدأ حياة الجد والاجتهاد وفارق رفقاء وقرناء السوء. صاحب السمو أيها الحفل الكريم، إن هذه المناشط ولله الحمد والمنة تتم في أمن وأمان بفضل الله عز وجل، ثم بفضل التقاء إرادة الراعي والرعية على حب الخير للغير في حين يتخطف الناس من حولنا. فالله أسأل أن يديم نعمته على الجميع وأن يرفع الضيم عن المستضعفين والمستضعفات في بلاد الشام وفي سائر أصقاع الدنيا. وإلى لقاء جديد للراعي والرعية على دروب الخير والإصلاح، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب السمو الملكي أيها الحفل الكريم، الكلمة الآن للمدير التنفيذي لخيمة أبها السياحية الدعوية ومدير إدارة الدعوة والإرشاد بالمكتب التعاوني بأبها، فضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن محمد الشهراني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، أصحاب الفضيلة والسعادة، ضيوفنا الكرام، حياكم الله جميعاً. أهلاً بمن وصل. قلوبنا هي المحل وهي فسيح المقعد، بقلوب ملؤها الحب وما يثلج الصدر ويستجل العمى. جئتم أنصار دستور الورى، في ربا خيمتنا الغيث هما، فحياكم الله جميعاً. ضيوفنا الكرام،
إن المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها وهو يمارس رسالته التي وجد من أجلها يستشعر أداء تلك المهمة كما أوجبها الله تبارك وتعالى عليه، وكما خطها وسنها له ولاة أمر هذه البلاد المباركة، واستشعارا منه للمسؤولية كانت هناك عدد من المناشط التي كانت في صيف هذا العام. ليست خيمة أبها السياحية الدعوية في نسختها الرابعة والتي نختتمها هذه الليلة هي المنشط الوحيد، لا، بل كان هناك 4 خيام أشرف عليها المكتب التعاوني في هذا الصيف. اختتمت الأولى منها في يوم الثلاثاء الماضي وكانت في سهول منطقة بلحمر، واختتمت الثانية في يوم الأربعاء الماضي وكانت في منطقة السودة. وفي هذه الليلة نحتفل وإياكم بختام هذه الخيمة، وغداً إن شاء الله نحتفل أيضاً بختام الخيمة الرابعة في منطقة الحجاز من بلحمر. أيها الأحبة، نحن نهدف حقيقة من خلال هذا المنشط وتنفيذاً للرسالة التي يقوم بها المكتب، نهدف إلى تحقيق مجموعة من الأهداف تتمثلها هذه الخيمة في أدائها وفي رسالتها، ولذلك كان مسماها خيمة أبها السياحية الدعوية. نعم، هناك من يرى أنها مظلومة بكلمة خيمة، لأن السامع قد يظن أنها خيمة واحدة، والأمر ليس كذلك، فهي تحوي أكثر من 31 خيمة. ليست هذه الخيمة التي تجلسون فيها أكبرها، وإنما هناك ما هو أكبر حتى من هذه الخيمة. هي 31 خيمة اشتملت على كثير من المناشط المتنوعة. أردنا من خلالها كما ذكرت تحقيق مجموعة من الأهداف، لعلي أوجزها في 3 أهداف. أولاً، توفير وصناعة سياحة دعوية تتميز بميزات 3. الميزة الأولى الخصوصية، وأقصد بها مراعاة الثوابت التي نشأت عليها هذه البلاد المباركة. والميزة الثانية الشمولية، وأقصد بها الشمولية لكل أفراد الأسرة، فنحن نقدم مناشط لجميع أفراد الأسرة. وهنا أغتنم الفرصة لأصحح معلومة سترد في العرض المرئي الذي سيكون بعد كليمة هذه. وهذه المعلومة لأنها أعدت قبل 2 أو 3 ليلة، فهي ستشتمل على أن هناك من العاملات المنزليات اللاتي أعلن إسلامهن في القسم الثاني في الخيمة النسائية العدد 6 عاملات. هذا الذي ستسمعونه في العرض المرئي بعد قليل، ولكن الحقيقة أنه بعد إعداد هذا العرض زاد العدد فوصل إلى 16 عاملة منزلية أعلن إسلامهن في هذه الخيمة المباركة. ولأن يهدي الله بك رجلاً واحداً خير لك من حمر النعم، إضافة إلى 2 من الرجال اللذين أسلموا عندنا هنا في الخيمة الرجالية. إنما أوردت هذه المعلومة وصححتها لأقول إن مناشطنا تنوعت لكل أفراد الأسرة كما سترون في العرض المرئي، حتى شملت كذلك العاملات المنزليات. الميزة الثالثة التنوع، وأقصد بالتنوع التنوع في أداء البرامج وتقديمها بقوالب مختلفة تصل إلى كل شريحة مستهدفة بما يناسبها. هذا هو الهدف الأول الذي أقمنا لأجله مثل هذا المنشط. أما الهدف الثاني فهو الحفاظ على كافة فئات المجتمع مما يمكن أن يعتريه من غلو أو جفاء، من إرهاب أو تمييع أو تغريب أو ما أشبه ذلك. فمناشطنا المختلفة تحافظ على كافة أفراد الأسرة من الغلو أو مما يضاده. هذا هو الهدف الثاني الذي من أجله نقيم مثل هذه المناشط.
أما الهدف الثالث فهو تفعيل مبدأ التطوع وفعل الخير. ويكفي أن أقول في هذا الباب أن هذه الخيمة تطوع فيها أكثر من 350 متطوع ومتطوعة، بدءا من أساتذة الجامعات، بل وقبلهم من المتقاعدين، ثم أساتذة الجامعات، ثم المعلمون والمعلمات، إلى طلاب الجامعات، كلهم كانوا يعملون صفاً واحداً متطوعين محتسبين الأجر عند الله تبارك وتعالى في هذه الخيمة بمناشطها التي استمرت 15 يوماً. هذه هي الأهداف التي من أجلها صغنا هذه الخيمة ونفذناها، ونفذنا كذلك بقية مناشطنا. ضيوفنا الكرام، لا أملك في نهاية كلمتي هذه إلا أن أتوجه بالشكر الجزيل لله أولاً وآخراً وظاهراً وباطناً، ثم لصاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز على دعمه ورعايته المستمرة لهذه الخيمة في سنتها الرابعة، فأسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك له في أهله وماله، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ثم الشكر بعد ذلك موصول لفرع وزارة الشؤون الإسلامية الذي أحاطنا برعايته وعنايته ودعمه لهذه الخيمة ومناشطها، بل لمناشط المكتب التعاوني جميعها. ثم الشكر بعد ذلك للرعاة والداعمين الذين ما حالنا معهم إلا كما يقول القائل: يجود علينا الخيرون بمالهم ونحن بمال الخيرين نجود. فشكر الله لهم جهدهم وصنيعهم وأثابهم على دعمهم ورعايتهم لهذه الخيمة. ثم أخيراً الشكر لإخواني المتطوعين والمتطوعات الذين بذلوا وقتاً وجهداً ومالاً في أداء مناشط هذه الخيمة. أولئك الذين حقيقة لا أجد كلمة ووصفاً يعبر عنهم إلا أن أقول كما قال الأول: فدت نفسي وما ملكت يميني شباباً صدقوا فيهم ظنوني. فبهم والله أفتخر ويفتخر المكتب، وأولئك إخواني فجئني بمثلهم إذا جمعتنا يا جرير المجامع. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجمعنا وإياكم على الخير دائما، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ولعلنا أن نلتقي بكم في هذه الخيمة إن شاء الله في نسختها الخامسة في عام قادم إن شاء الله، ونحن على خير، والأمة الإسلامية كلها ترفل في ثوب العز والنصر والسيادة والسعادة. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب السمو الملكي، أيها الحفل الكريم، نترككم الآن مع عرض مرئي يرصد مسيرة الخيمة ويعطي نبذة موجزة عن برامجها المتنوعة. الانطلاقة والثابة الراسخة قادها المكتب التعاوني للدعوة
عسير فضيلة الشيخ محمد بن سعيد القحطاني فعاليات خيمة أبها السياحية التعاونية الرابعة يوم السبت الموافق 3 من شهر شعبان من عام 1433 هجري. إعداد وتجهيز للخيمة قبل 5 أشهر أو تزيد، وأكثر من 350 متطوعا ومتطوعة، و31 خيمة بأحجام مختلفة قدمت فيها فعاليات متنوعة على مساحة إجمالية تقدر بنحو 40,000 متر مربع، بلغ عدد المستفيدين 300,000 مستفيد، وما أكملها باكورة الانطلاق التي شهدت محاضرات برموز كبير. فضيلة الشيخ الدكتور ناصر العمر، والشيخ الدكتور سعد الحي، والشيخ الدكتور سعيد المسفر، والشيخ الدكتور عبد العزيز الفوزاني، والشيخ الدكتور سعد البريك، وعدد من الداعيات وأستاذات الجامعات في القسم النسائي. كل هذه الأسماء جاءت لتمنح خيمة أبها قبسا من علومها، وتعطي الخيمة السياحية الدعوية وجها متفردا وجديدا ممن يملكون اللغة النافذة للقلوب. اللهم احفظ ولي امرنا، اللهم سدد ولي عهده، اللهم اصلح له البطانه، اللهم اجمع شملهم واخوانهم واعوانهم، اللهم وفقنا واحبابنا ورجال امرنا وعلمائنا وولاة امرنا على ما يرضيك واجمع شملنا، اللهم خيب امال المفسدين الذين يسعون في الارض فسادا، اللهم خيب ظنون المتشابهين، اللهم خيب ظنون الحاقدين وامالهم، اللهم اجعلنا من قوة إلى أقوى، ومن عزة إلى أعلى، ومن كرامة إلى أغنى، على استقرار وطمأنينة وثبات وقوة وسكينة منك وحدك يا رب العالمين. خيمة أبها السياحية الدعوية الرابعة تنوعا جديدا أضفى على برامجها جوة من المتعة والفائدة، فأمسيات أدبية ولوحات شعرية وندوات اقتصادية وأخرى فكرية ورابعة مسرحية وفرق إنشادية ومسابقات وألعاب ترفيهية تتوجد بالسحوبات اليومية والجوائز القيمة.
وللنساء النصيب الأكبر من فعاليات خيمة أبها، حيث قدمت لهم مجموعة من البرامج والمحاضرات والأمسيات. كما تم استقطاب عدد من المتخصصات لتقديم الدورات التدريبية والاستشارات التربوية والأسرية. كما قدمت برامج متخصصة للفتيات وبرامج ممتعة في خيمة البرامج. كل هذا يجاور معارض وأركانا لتأهيل الداعيات وعدد من معارض الجهات الحكومية والخيرية. لم تغفل الخيمة فئة الجاليات المرافقات للنساء من عاملات المنازل والمربيات، حيث قدمت لهن الخيمة برامج توعوية كتعليم الوضوء والصلاة والعمرة والتحذير من المخالفات الشرعية كالسحر والشعوذة، مع تقديم الهدايا والجوائز لهن. وبفضل من الله تعالى تم اعتناق 6 من العاملات المنزليات للإسلام. ومن أجل إيصال الفكرة والرسالة، فقد عمدت خيمة أبها في أن تتخذ من التقنية جسرا للتواصل الحي، فاستخدمت التقنيات الصوتية الرائعة ووحدة الفيديو الاحترافية ووحدة البث المباشر عبر الإنترنت وشاشات البلازما التي وزعت توزيعا متناسقا بين الفئات. وكان هناك حملة إعلامية كبيرة تم توزيع الإعلانات في الشقق المفروشة والفنادق ومداخل المنطقة. هذه هي خيمة أبها الدعوية السياحية الرابعة، نافذة لبناء الوعي ووجه جديد لصناعة النجاح وعنوان براق للدعوة والرقي. تلك الثلاثية التي ينشدها الجميع ويتمناها الوطن. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. صاحب السمو الملكي، الآن تتشرف الجهات الرسمية المشاركة والداعمة باستلام تكريمها من يد سموكم الكريم مع الأستاذ عبد الله بن محمد المرزوقي رئيس لجنة المسرح بالخيمة السياحية لتقديم التكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز، أصحاب السعادة، أصحاب الفضيلة، ضيوفنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حان وقت تكريم من شاركوا معنا في إنجاح هذه الخيمة، وهم على النحو التالي: أولاً، رعاة خيمة أبها لهذا العام 1433، الراعي الرئيسي جمعية البر بأبها، شركة الاتصالات السعودية، الراعي الماسي مؤسسة محمد وعبد الله إبراهيم السبيعي الخيرية، مؤسسة سليمان بن عبد العزيز الراجحي الخيرية، الراعي الذهبي وقف سعد وعبد العزيز الموسى، مستشفى أبها الخاص،
مؤسسة آل الجميح الخيرية، الرعاة المشاركون، مؤسسة الأميرة العنود بنت عبد العزيز بن مساعد آل جلوي الخيرية، مركز داوني الطبي، مؤسسة شمس أبها للعطور، مجموعة صروح التجارية، الراعي التدريبي، مؤسسة بناء الأجيال للتدريب والتطوير، الراعي الإعلاني، كنوز للأعمال الفنية، الراعي الإلكتروني، شبكة القرآن الكريم، صحيفة لجينيات الإلكترونية، صحيفة عسير نيوز الإلكترونية، صحيفة ومنتديات عسير الإلكترونية، منتديات وشبكة الألمعي، مؤسسة مرافئ الحياة للإنتاج الفني، الدوري الرياضي حصل على جائزة المركز الأول لدوري كرة القدم فريق الفيلسوف، وحصل على كأس الدورة ومبلغ 2000 ريال يتسلمها إداري الفريق. كما حصل على المركز الثاني فريق أسطورة أبها، والذي حصل على مبلغ 1500 ريال. وحصل على المركز الأول في سباق اختراق الضاحية اللاعب نايف يحيى رزق الله، حصل على كأس ومبلغ 1000 ريال. ثانياً، الجهات الحكومية الداعمة: فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير، أمانة منطقة عسير، القطاع الجنوبي للكهرباء، المديرية العامة للمياه بمنطقة عسير، الجهات الحكومية الداعمة: فرع وزارة الشؤون الإسلامية والأوقاف والدعوة والإرشاد بمنطقة عسير. ثانياً، أمانة منطقة عسير، القطاع الجنوبي للكهرباء، المديرية العامة للمياه بمنطقة عسير، الإدارة العامة للتربية والتعليم بمنطقة عسير، قيادة المنطقة الجنوبية، شرطة منطقة عسير، المديرية العامة للدفاع المدني بمنطقة عسير، المديرية العامة للجوازات بمنطقة عسير، الإدارة العامة للمرور بمنطقة عسير، هيئة الهلال الأحمر السعودي بمنطقة عسير، لجنة التنشيط السياحي بمنطقة عسير. يتشرف المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها بتسليم درع تذكاري لصاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز
أمير منطقة عسير بمناسبة رعايته لهذا الحفل. شكر الله لكم. شكر الله لسموكم الكريم حضوركم وتشريفكم وحتى الملتقى في خيمة أبها السياحية الدعوية الخامسة بإذن الله. نستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا خيمة دعوية تزهو بها أبها وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبها وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترى النم برهة قم حي أبها فالأفاضل زار.